السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا وسهلا بكم في قناة سكوير براكتس. النهاردة هنتكلم عن ازاي نستخدم البوتستراب في المواقع اللي بتدعم اللغة العربية، اللي هو يبقى فيها لغة عربية. تمام كده، احنا مستخدمين البوتستراب كله بالانجليش، فهو شغال مع المواقع اللي بتبقى بالانجليش او مش لازم الانجليش، اللي هي بتبقى من الليفت تو رايت عامة. تمام كده. طيب احنا عايزين البوتستراب نستخدمه في مواقع بتبقى رايت تو ليفت، يعني بتتكتب لغات بتتكتب من اليمين للشمال. هنعملها ازاي؟ احنا عندنا اهي الصفحة البسيطة دي دلوقتي احنا مستخدمينها ايه؟ دلوقتي هي معمولة ليفت تو رايت، يعني من الشمال لليمين. تمام كده، تمام. احنا عايزين نقلبها ان هي تبقى رايت تو ليفت، عايزينها من اليمين للشمال. طيب هتتعمل ازاي؟ ده احنا مستخدمين اوريدي فيها البوتستراب. اول حاجة كده، لما يبقى عندك موقع فيه رايت تو ليفت او ليفت تو رايت، يعني فيه الاتنين، لازم يبقى عندك main.css اللي هو السي اس اس الاساسي، اللي بيبقى فيه الحاجات المشتركة بين الليفت تو رايت او رايت تو ليفت. تمام كده. بعد كده بتعمل حاجة اللي هي بقى فايل جديد اللي هو رايت تو ليفت، علشان اي حاجة انت محتاج ان هي تتظبط لما الموقع يتقلب من اليمين للشمال، ساعتها انت بتنادي بس الفايل ان هو يشتغل لما يبقى الموقع من الرايت تو ليفت. طيب هنعمل ايه دلوقتي؟ انا دلوقتي عندي الفايل اللي اسمه styles.css، ده السي اس اس الاساسي بتاع الموقع. تمام كده، تمام. لما هتلاقي الموقع عندك انجليزي وعربي او بيدعم كذا لغة بتتكتب من كذا من اتجاه مختلف، ده ساعتها بيبقى في السي اس اس الاساسي هتلاقيهم هما الاتنين مشتركين. يعني انت لما تيجي تقلب من العربي الانجليزي او من الانجليزي العربي، مش هتلاقي كل حاجة متدمرة قوي، لا، هي في حاجات هتلاقيها ان انت محتاج تعدل فيها، وفي حاجات انت مش هتبقى محتاج تعدل فيها. تمام كده. يعني مثلا حاجة موجودة في التكست سنتر، ماشي، حاجة في النص، فانت مش هيفرق معاك من اليمين للشمال او من الشمال لليمين، مش هيفرق معاك. تمام كده. طيب حاجة مثلا واخدة البادنج رايت والبادنج ليفت الاتنين زي بعض، فانت برضو مش محتاج تعدلها في اللغة التانية او الاتجاه التاني. في حاجة مستخدمة مثلا المارجن رايت والمارجن ليفت برضو زي بعض، فانت مش محتاج برضو ان انت تغير من الليفت تو رايت او رايت تو ليفت في السي اس اس. تمام كده. فعشان كده بقول ان هو بيبقى فيه فايل اساسي للسي اس اس مشترك للاتنين الاتجاهين، الرايت تو ليفت او الليفت تو رايت. تمام كده، تمام. ده اللي هو عندنا الستايلز دوت سي اس اس. طيب هنعمل واحد تاني للعربي او الاتجاه من الرايت تو ليفت. هنروح رايحين هنا للسي اس اس، وهنقول له ان انا عايزه اعمل فايل حاجه اسمها رايت تو ليفت دوت سي اس اس، ده اختصاره. تمام كده. يبقى ده كده اول اللي هيشوفه هيعرف ان ده للفايلز، او الفايل ده هنستخدمه لما يبقى الموقع يتقلب من الرايت تو ليفت. تمام كده، تمام. طيب انا عندي في السي اس اس في حاجه اسمها دايركشن والتكست الاين. تمام كده. يبقى انا اولا انا عندي الدايركشن الاساسي اللي هو ليفت تو رايت، اللي هو معمول بالموقع اساسا. تمام كده. انا عايزه اقلبه لايه؟ لرايت تو ليفت. يبقى هروح رايحه هنا ال HTML والبادي هنعمل له دايركشن، هنقلب الدايركشن بتاعه تبقى رايت تو ليفت، اقول له الدايركشن بتاعي بقى رايت تو ليفت، والتكست الاين عندي رايت، علشان اي تكست معمول ليفت لا، انا عايزاه يبقى كل التكست طبعا معمول من اليمين. يبقى احنا كده قلبنا الدايركشن بتاع الصفحه، عملناها من الرايت تو ليفت، وخلينا التكست الاين لازم يبدا معانا من اليمين. ده باي ديفولت وباي لوجيك ان هو اي كتابه هتتكتب من اليمين للشمال التكست بتاعها يبقى رايت، والاتجاه بتاعها رايت تو ليفت. طب انا عايزه هناديه فين؟ هناديه بعد الستايل الاساسي للموقع. تمام كده. اروح رايحه هنا وهقول له انا عايزه لينك بتاع ال rtl.css. تمام كده. ليه خليته ال rtl بعد الستايل بتاع الاساسي؟ ليه؟ علشان انا عندي في حاجات قلنا مشتركه بين الاتجاهين اللي هو الرايت تو ليفت او الليفت تو رايت. تمام. فانا عندي الرايت تو ليفت ده كده هيبقى اوفر رايد لما هيبقى في حاجه انا عايزه اغيرها في الاتجاه من اليمين للشمال، هيلغي لي اللي موجود من الاولاني وهينفذ لي التاني اللي هو من اليمين للشمال.
تعالوا كده نروح نشوف. هنلاقي الصورة هنا دلوقتي يمين. تعالوا كده نعمل ريفرش. هنكتب مثلا هنا اي حاجة عربي، هنكتب مثلا اسمي أمنية عاطف مثلا. تمام كده. ده بقى اللي انا بقول عليه. دلوقتي انا لما كتبت هنا لقيت ان التكست عندي جاي على الشمال، انا محتاجة اغيره في الاتجاه اللي هو ايه، من اليمين للشمال. فاروح رايحة هنا اشوف ايه الكلاس اللي هو مديهوله علشان اغيره هناك في الستايل. الاقي هنا بصوا التكست لارج ستارت، عاملينه هنا تكست الاين ليفت ومديله امبورتنت. تمام. لا انا مش عايزاه دوت، انا كده انا عايزاه تكست الاين رايت. فاروح واخده الكلاس ده علشان ده الكلاس اللي انا عايزه اغيره في الرايت تو ليفت، واروح رايحه هنا بدل الليفت هروح عاملاه رايت، سوري هروح عاملاه رايت، ونعمل سيف ونعمل ريفرش ونرجع نكتب هنا اي حاجه بالعربي اهو. بصوا بدأت منين؟ بدأت من اليمين. يبقى ده اللي انا بقول عليه، ان انت ساعتها بقى بعد ما بتقلب الدايركشن بتاعك وبتخلي ان التكست الاين عامه كله يبقى رايت، بتروح تشوف بقى تعمل تشيك على الموقع بتاعك ايه اللي محتاج مثلا ان هو يجي يبقى كاستم. هما مثلا حاطين كلاس معين فمخلينه مثلا ليفت، في مثلا بادنج رايت وبادنج ليفت، ده في اليمنت مثلا واخد بادنج رايت اكتر من بادنج ليفت، فساعتها ممكن تروح مشقلبه علشان يظبط معاك لما يروح للرايت تو ليفت. ايا كان المارجن مثلا رايت او المارجن ليفت اعلى من المارجن رايت، فساعتها برضه هتروح رايح ظابطها كاستم في الار تي ال. بتراجع بقى انت الموقع عندك وبتغير حاجه انت محتاج تغيرها. يعني اي حاجه عندك في السي اس اس تكست رايت هتعملها تكست ليفت، اي حاجه ليفت هتعملها رايت، اي حاجه في البادنج مثلا الرايت والليفت مش مساويين لبعض هتروح عكسهم. تمام كده. يعني انا لما بعمل ويب سايت لغتين انا مش برجع اعملها هنا اراجع عليها هنا، لا انا باخد كده من السي اس اس بتاعي هنا واروح واخده بقى كل الكلاسز اللي انا شايفاها اللي هي ممكن اغيرها. تمام كده. يعني مثلا هنا انا عندي الفيجر المارجن بتاعها ايه، عندي 0 0 1 ريم. تمام كده. فانا عندي اللي فوق صفر واليمين والشمال زي بعض، فانا مش محتاجه ان انا اخد الفيجر دي اصلا. تمام كده. بس انا عندي هنا مثلا بصوا الكابشن واخد هنا التكست الاين ليفت، لا انا كده هحتاج ان انا اروح وادياه في الرايت تو ليفت، واروح واخده الكابشن ده كده واروح حطاه هنا في الرايت تو ليفت واروح عاملاه هنا تكست الاين رايت. تمام كده. وطبعا احنا هنعمل جروبز، يعني انت مش هتنزل تاني تكرر ان هو هتروح الكابشن وتروح فاتح قوسين وتكتب التكست الاين رايت، ما انت اوريدي خلاص هي موجوده، فانت هتكتبها بس جنبيها كده علشان الفايل بتاعك ما يبقاش كبير. تمام كده. تمام. يبقى ده اللي احنا بنعمله. بعد ما بخلص بقى الستايل دوت سي اس اس بتاعي، بعد ما براجع عليه كله كده واظبط، بروح رايحه للويب سايت واروح شايفه بقى اي في حاجه مثلا مش مظبوطه، في حاجات انا ما خدتش بالي منها. تمام كده. فالموضوع بيبقى سهل وبسيط، بس هو محتاج بس تركيز. تمام. يعني مثلا انا هنا هروح رايحه بعمل اول حاجه سيرش مثلا على التكست اونلاين. تمام. هيجيب لي بقى حاجه، بمشي واحده واحده كده. هنا مثلا التكست اونلاين مش محتاجاها مثلا، فهنا تكست الاين سنتر فعادي مفيش مشكله. هنا مثلا ده ليفت وده رايت، فمحتاجين ان انا اخدهم وابدلهم في هناك في الرايت تو ليفت. تمام. في ايه اللي بنستخدم برضو رايت تو ليفت تاني، بنستخدم مثلا اللي هو الايه زي البادنج والمارجن، بروح كاتبه بادنج واروح كاتبه مارجن واشوف واروح واخداه واعكسه. تمام كده. بدل ما اروح اراجع على الويب سايت حته حته وبعد كده اخدها واروح عاملاها، لا ما انت في حاجات انت عايز تراجعها برضو في الريسبونسيف، هتلاقي في الريسبونسيف يعني بص دي موجوده في الريسبونسيف، فالموضوع هيبقى صعب. امال انت لما تاخدها من الستايل بتاع السي اس اس او فايل السي اس اس هيبقى الموضوع اسرع. تمام كده. هو الموضوع سهل وبسيط جدا. يا رب يكون عرفت اوصل لكم المعلومه ويكون الفيديو سهل وبسيط. ولو حد عنده اي كومنتس او عنده كونفليكت او في حاجه مش واضحه ممكن يكتبها لي تحت في الكومنتس وانا هرد عليها ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.